زانو يتكبروت أبو بكرنا عمر دقمو كنبيو عليه الصلاة والسلام قال كنبراتشو قرنيت إزا تكبروا لكن مسجداتشو بيتنيو مسلمنا تاريخ مملكيا بوتا تبرك يميدرجبت بوتا لشرك بر كفتو هاكم ساتشوم دعاء درقوال زاريم درست عدرقوا هاكم إيه لليلاو انديت عدرقونو دليل ميهونو تلالاك سوچ علالفو موي صحابوች تلالاك صحابوች يا الرحمن عرش يتنكتكتشلت سعد بن معاذ الموت موي نبي عليه الصلاة والسلام عثمان بن عفان على ألا أستحي ممن استحيت منه الملائكة ملائكة أن كان متافروا عثمان الموت موي كالنسوا على تلالك علموت أصحاب المذاهب أرباب المذاهب إن إمام أحمد إمام الشافعي إمام مالك إمام أبو حنيفة على الموت موتوا لولا تشميت يتكبروا في مقابر المسلمين مسلموች مكبر يا بوتانو يتكبروا نزي نجروች ሌላ የሽርክ በር ሌላ የቢድዓ በር ምናልባት በተለያዩ ቦታዎች ላይ የጠፉ ሰው ግንዛቤ እየጨመረ ተውሂድን እያወቀ በመሄዱ እየጠፉ ያሉ ነገሮች ዳግም እንዳይመጡ እንሰጋለን ያሰጋል ጉዳዩ ደግሞ የተውሂድ ጉዳይ ነው ከባድ ነው እንዴት አንድ ሰው ነብዩ አለይሂ ሰላቱ ወሰላም እንኳን ሰሃቦች በዛ ደረጃ አላደረጓቸው እሳቸው ስለከለከሉ ስለዚህ አህበቲ ፊላህ ተውሂድ ጉዳይ ቀላል ጉዳይ አይደለም ሽርክ ጉዳይ ቀላል ጉዳይ አይደለም ለዚህ ነው አላህ Subhanahu Wa Ta'ala إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعنا بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم